شنو طرا نهار تلاقاو الاساطير ديال البارسا مع النجوم ديال ارسنال في هذا الماتش اللي غيربح هو اللي غيدوز للربع النهائي ديال الشامبيونز ليغ. وكيبدا الاهلي ب coup franc الارسنال، centrage ولكن فالديز شدها، contre-attaque والكو حتى واحد ما قدر يشدو، ما عطاش passe للاعب اللي خاوي حداه والهجمه ضاعت. ميسي ديال لندن عاوتاني كيخربق الدفاع ديال البارسا، passe زوين في ال carré لفان بيرسي اللي زقل البيت. ميسي باغي يدير الانطلاقات ديالو وسونغ ما خلاش. من دافيد فيا ميسي، ميسي دخل ال carré ضربها ل deuxième poteau، كانت قريبه ولكن ضاعت. ميسي دوز الاول دخل ال carré تيراه ولكن في ال poteau كاين تشيزني. والكوت هو اللاعب اللي عذب ال milieu ديال البارسا، passe اسطوري لفابريغاس، فابريغاس اختار يسونطري ولكن الكره ما وصلت حتى واحد. البارسا طالع عند الارسنال، وصلت لميسي اللي كيعطي passe واعر لدافيد فيا ودافيد فيا ما ضيعهاش، 1-0. والجمهور ديال البارسا في ال terrain ديال الارسنال فرحانين. contre-attaque الارسنال ويتشر عنده الكره عطاها لفان بيرسي اللي زقلها بطريقة غريبه. نصري centrage في ال carré ولكن ضاعت. كيسالي الشوط الاول ب1-0. وكتبدا ال mi-temps الثانية بويلشر اللي كيتيري ولكن في ال poteau كاين فالديز. تشافي حتى هو كيتيري ولكن ضاعت. في ال carré نصري كيعطي passe ولكن فان بيرسي شادو بيكي. ميسي كيتيري ضربت في اللاعب ديال الارسنال، رجعت عند انيستا اللي حطها لميسي، ميسي تيرا ولكن ضاعت. كرة تلعبت بطريقة زوينة ما بين ويلشر وفان بيرسي ولكن ابيدال حيد الكرة. وصلت الدقيقة 80، تشافي passe لكيتشي اللي سونطراها في ال carré وروبن فان بيرسي كيتيري. فان بيرسي، فان بيرسي، روبن روبن فان بيرسي. ماركا البيت ديال التعادل اللي خلى كلشي فرحان. دقيقة 82، passe زوين النصر اللي كيجري بها كيدخل ال carré، الدفاع ديال البارسا مخربة، كرة وصلت بسهولة لارتشافين اللي ما ضيعهاش. المدفع ضرب من جديد، قم به التسجيل، انه القيصر الشفيق. البارسا طالعة وباغيين يساليو ال aller بالتعادل. passe من انيستا لداني الفيش، passe لميسي ولكن تشيزني خرج الكرة. داني الفيس ال carré، تشيزني خرج ليها، الفيس بقى عنده الكرة، passe ميسي تيراها ولكن تشيزني حيدها. كوريا عنده الكرة واللاعب ديال ارسنال حيدها وسال ال aller ب2-1. وجا النهار ديال ال retour في الكامب نو، كلشي كان كيتسنى هذا الماتش. بدا الماتش في ال centrage ديال تشافي لبيدرو، بيدرو تيرا ولكن ضيعها و coup franc للبارسا. داني الفيش تيرا ولكن تشيزني شدها ولكن توعد في يدو، خرج ودخل في بلاصتو المونيا. داني الفيش دخل على نصري، طرات مناوشة ما بين اللعابة. ميسي عنده الكرة حدا ال carré، passe لتشافي، جورو حيدها، وصلت لبيدرو اللي تيرا وضيعها. دافيد فيا لميسي، ميسي دوز الاول الثاني والثالث ولكن جورو ما خلاش يكملها. رودريغيز في ال carré، passe لميسي، ميسي طاح وال arbitre قال ما فيها والو. من انيستا لدافيد فيا اللي كيدخل بها ال carré ولكن ما تيراهاش مزيان. انيستا لدافيد فيا ودافيد فيا كيوجدها لادريانو اللي جاي من لور، تيراها ضربات ال poteau. تدخل على ويلشر خلى الصداع ينوض ما بين اللعابه. ميسي في ال carré كيراوغ وكيتيري ولكن ضاعت، غلط من اللاعب ديال الارسنال وانيستا كيخطفها و passe لميسي، ميسي contrôle وخدع الجول وفي الشبكة كيخشيها. احكم باحكامك يا ميسي، احكم باحكامك. سالت ال mi-temps الاولى بالتعادل ديال البارسا، النتيجة ولات 2-2. مع البداية ديال ال mi-temps الثانية corner تسونطرا وبوسكيتس بغى يبعد الكره وماركا على فرقته البارسا و3-2 للارسنال. فان بيرسي عنده صفرة وبغى يضيع الوقت، ال arbitre عطاه حمراء وخرج من الماتش. 10 ضد 11، الدفاع ديال الارسنال في ال carré مخربق. تشافي لدافيد فيا اللي في الاخر ما دار بها والو. ادريانو واخا تروا كيطلع وكيراوغ وكيتيري. نيستا لادريانو، passe داني الفيش كيتيري وضيعها. ال plan اللي عصب اللعابه ديال البارسا. كره عند ميسي، ميسي كيحاول يصنع شي حاجة، عطاها لالفيش اللي كيعطي passe والمونيا خرج الكره وشدها. تشافي passe لرودريغيز اللي ما وصلش للكرة، عاوتاني passe زوين من ميسي ودافيد فيا لقى الجول خارج وضاعت. وصلت الدقيقة 67، كلشي طالع عند الارسنال. انيستا في احسن forme في المسيرة ديالو، كيعطيها لدافيد فيا اللي كيدوزها لتشافي، تشافي ما زقلهاش. شيء كبير يا عمري، عازف الليل وارسنال ويلو كل الويل. 3-3 في ال carré، passe من تشافي لبيدرو. ال arbitre في الاول قال ماشي بيلانتي ولكن من بعد بان باللي فيها بيلانتي. ميسي كيفكر فين غيحطها، هي ما تلاحش ولكن تماركات. 4-3، البارسا رابحة وميسي كان غيماركي الخامس ولكن ضاعت. تشافي كيحط احسن الكواري قدام ميسي، تيكي تاكا اسطورية ما بين ميسي وانيستا وتشافي، والكرة وصلت لافلاي ولكن ضاعت. une-deux ما بين داني الفيش وبيدرو ولكن في الاخر ضيعها. وكيسالي الماتش بالتأهل ديال البارسا للربع. الى عجبك الفيديو خلي like. تهلاو.